كتحط تليفونك ولا كتحطي تليفونك في امان الله وحفظه، كتجي كتحس بان شي واحد هز داك التليفون ودار به شي حاجه، ولكن mot de passe راه مسورت. باش تعرف يا ترى؟ مثلا من الاخر، هذا التطبيق هذا كيلقى لكم الحل، هو انك ملي كت installer هاد l'application هذه كتكون عندها خدمة وحده، هو انك ملي كتحط التليفون ديالك وكيهزو واحد اخر، كتخدم الكاميرا قداميه وكدير له شق، تصور لك وجه هذاك السيد اللي هز لك التليفون وعاود حطه. فاش كترجع انت كتحل كيبان لك بحال هكا وجهه متراح في l'écran. تو ديك الساعة تتفاهم معاه ولا شديه وتفاهمي معاه. ولا كندير صداع بهادشي؟ لا لا، بالرجوله، واش هاد les applications كيديروا صداع؟ خليوه لي في les commentaires، حيت حاسب راسي بحال اللي كندير الذنوب، باش لا كان نمشي للحج ولا نلقى شي حل، فهمتيني، قبل ما يكثروا الذنوب. اول خطوة باش télécharger هاد التطبيق، كتدخل جوجل وكتكتب DDG، كتدخل هنا وكتجي في البحث وكتكتب هذا الكود، كتدخل هذا المقال وكتهبط لتحت كاع وكتلقى روابط التحميل بشكل مباشر وبزاف ديال التفاصيل على هذا التطبيق. وبالنسبة لدواري العزيز، دوار ايت المعاكيز، الروابط راه عندهم في ال groupe تيليجرام. تحركوا، ديروا شي حاجة في حياتكم. علاش كندير بحال هكا؟